يا سادة يا كرام، سمعوا مزيان لهذا الخبار اللي كيتلج الصدر. المغرب اليوم تحت قيادة الملك محمد السادس رجع غول ديال السما بأسطول جوي كيرجف القارة كاملة. واش خبارك باللي الجيش المغربي اليوم كيمتلك مئات الطائرات الحربية المتطورة بفضل صقور F-16 المغربية؟ سماؤنا ولات محرمة على أي واحد تسول لي نفسه يقرب لترابنا. حنا اليوم في المركز الرابع إفريقيا في القوة الجوية، وهادشي ماشي بالزهر، هادشي بالتمغربيت والعمل الصامت والذكاء ديال ملكنا العظيم. بينما شي وحدين مقابلين غير الهضرة والتشويش، حنا خدامين كنسلحوا بلادنا باحدث تكنولوجيا في العالم. المغاربة احرار، ما كنخافوش وما كنركعوش الا لله سبحانه وتعالى. اللي بغانا نكونوا خوتو مرحبا، واللي بغى يجرب قوتنا راه الصقور والاسود ديما واجدة. تحية عسكرية لكل المغربي وفي، وتحية حب لي جاليتنا الغالية في الخارج اللي ديما رافعين راسنا. حنا امه وحده تحت شعار واحد، والمنتصر ديما هو المغرب. علامة اقتباس مزدوجة. سؤال التفاعل: بالله كنتي كتفتخر بالجيش المغربي وبقوة بلادك، خلي لنا كلمة عاش الملك وعلم المغرب في تعليق، وقول لنا من أما مدينة في العالم كتحيي صقور الأطلس؟ علامة اقتباس مزدوجة. علاش هاد النص؟